السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غندويو على الجوائز المالية اللي كتسنى المنتخبات المشاركة في كاس العالم ديال قطر 2022، يعني غندويو على الفلوس اللي غيربحوها المنتخبات من المشاركة ديالهم في هذا الكاس العالم. ولكن قبل ما تنساش ليا like، subscribe، مهمين بزاف. وعلى بركة الله نبداو في la vidéo ديالنا. مهم هنايا غنبداو بالبطل ديال المونديال، يعني غنبداو من البطل وغاديين وكنهبطوا شوية بشوية تنوصلوا لاخر واحد اللي غيتكلاسا في هذا المونديال. بالنسبة للبطل المونديال غيدي كاس العالم من طبيعة الحال، وغيدي معاه الميداليه الذهبية كذلك من طبيعة الحال، وغيدي واحد الجائزة ماليه اللي تقريبا تقدر بحوالي 42 مليون ديال الدولار، يعني 42 مليار مغربية. اما بالنسبة للوصيف، يعني هذاك اللي غيتكلاسا في المركز الثاني في المونديال، غيدي 30 مليون ديال الدولار، يعني 30 مليار مغربية تقريبا. اما هذاك اللي غيتكلاسا في المركز الثالث غيدي 27 مليون ديال الدولار، يعني 27 مليار مغربية. اما اللي غيتكلاسا في المركز الرابع غيدي 25 مليون دولار، 25 مليار مغربية. كما كتشوفوا دابا هاد ما بين الوصيف، يعني هذاك اللي غيتكلاسا في المركز الثاني وهذاك اللي غيدي الكاس، بيناتهم تقريبا 12 مليار، وهادوك ما بين المركز الثاني حتى المركز الرابع ما بيناتهمش بزاف. يعني غنشوف دابا المركز الثاني والثالث بيناتهم 3 ديال الملاير، وما بين المركز الثالث والرابع بيناتهم 2 ديال الملاير. ودابا غندوزو للمراكز الاخرين، يعني من المركز 5 حتى المركز 8، يعني هذاك اللي غيتكلاص المركز 5 و6 و7 و8 غيديو نفس الحاجة، يعني كل منتخب في هادو غيدي 17 مليون ديال الدولار، يعني 17 مليار مغربية. اما هادوك اللي غيتكلاسو من المركز 9 حتى المركز 16 كل منتخب فيهم غيدي 13 مليون ديال الدولار، يعني 13 مليار مغربية. اما هادوك ديال من 17، من المركز 17 حتى المركز 32، يعني اخر واحد، كل منتخب في هادو غيدي 9 ديال الملايين ديال الدولار، يعني 9 ديال الملاير مغربية. يعني كلشي رابح من الاخر، هادشي اللي كاين، بزاف ديال الفلوس. المهم هادشي اللي كاين في هاد la vidéo ديال اليوم، فيديو قصير خفيف ظريف، نتمنى تعجبكم. ما تنساش ليا like، subscribe، نفكركم فيها، ونشوفكم في فيديوهات ماجين ان شاء الله. تهلاو في راسكم، تبارك الله عليكم.